السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ هذا الفيديو درناها على جال بودكاست عربية باش نشاركوا في المسابقة اللي راهم دايرينها وكاع. Vu que هذا شحال ما خدمناش، رانا في 2 mois، وكاع اللي يعرفونا راهم يقولوا تما راك في 2 mois ما خدمتش، دروك حطيت في chaîne ماشي chaîne تاعك. لا غالب خويا، وعلاه ما ناش نديرو في la chaîne تاعنا هادو الصوالح، من بعد نناقشوهم في la chaîne تاعنا. اليوم غادي نهضروا على الحمان، parce que ما نكذبوش على روحنا، الصيف جا والصيف فيه الحمان. في الدنيا اللي انا عايشين فيها كاين طبقات تاع ناس، تسمى كاين واحد الطبقات ما يتوشيهمش لا حمان لا برد، عندهم دراهم. ما شاء تسمى الله، عندهم الله يبارك. صوالح يحموهم من هاد الصوالح. الناس اللي عندهم دراهم الواطه تاعهم يقعدوا في كراج، ما كيبغي يقلع يقلع في برد الحال، حبه حبه عليه. حنايا l'auto 5 سوايع في الشمس، هاي كي تركب. تماك تعرف شنو معناتها الجحيم. Bon، ثاني مين يكون كاين الحمان بزاف تبغي دير climatiseur، وهنا وين يجي بوك، parce que بوك ما يبغيش كي تدير climatiseur، sûrement parce que climatiseur ياكل بزاف الضوء. من حقها يخاف على دراهمه، mais ما كذبوش على روحنا باللي حنا des fois نفطكوا فيها شوية. هاي علاك شعل climatiseur دايرها à fond. ها واو دعمي حمان راه. الحمان ايوا، mais كيما هاك على راك متغطي. برد شويه، برد البرد فكرتني. في la vie quotidienne تاعنا اللي انا عايشين فيها كاين des moments très importants تبغي يكونوا parfaits بالنسبة لك، وتبغيهم يكونوا des moments ما تنساهمش شابين، بصح كاين des choses اللي يكونوا يدخلوا فيها دوك الصوالح يخسروهم لك كاع صاي نهارك. شنو هو هاد الحاجة اللي نهضروا عليها؟ الحمان bien sûr. الحمان. نعطيك un exemple صغير، عندك rendez-vous. Rendez-vous احنا ما دخلناش زعما مع من ولا. الا كنت في الشتاء وما كاينش كاين الحمان. Parfait، مليحه، كلشي راك bien. مريقل، راك artiste وكاع. السلام عليكم و normal، بصح حرز روحك دير rendez-vous في اوت. Bon، انا تاني كل يوم من نشوف هاد الحمان اللي راه هنايا في l'Algérie نقعد نقول est-ce que بكري كانوا كاينين وحدين زعما خموا شويه، قاعد يقولوا c'est pas normal الحمان راه بزاف quand même، est-ce que زعما سيو باش يديروا حاجة باش ينقصوا شوية من هاد الحمان سيو. Bon، ما نهضروش على ال climatiseur وكاع، est-ce que زعما قاعد يقولوا هكا نديروا اجتماع ونخموا الحل، زعما كاش حل باش نقصوا شوية من هاد الحمان. حنا لقينا واحد الجماعه، جماعة ما نقول لكم شكون، خلوهم في الستر، حكاونا واحد ال histoire باللي صرات، على بالناش حنا. ال histoire حنا ما على بالناش حنا. حصلوش فينا، ماشي حنا قلناها، حكاوها لنا وجينا درناها لكم. Bon، غادي نبدو هاد المجلس. بصح هذا. هذا شكون هذا؟ هذا ما عرفتهش، هذا وزير. انا وزير زراعة السمك. اليوم غادي نبدو الاجتماع باش نسيو حاجة باش نقصوا من هاد الحمان، parce que راه بزاف. انا نغميت انا surtout ما عنديش climatiseur في الدار. واه bien sûr واه. ايا سما اقترحت نطلعوا للشمس باش نقصوا شوية من الحمان، بصح كاين غير problème واحد، ننحرقوا. على ما نطلعوش في الليل؟ واه bien sûr واه. وكاين واحد les cas تانيك ما نتمناهم لحتى واحد، انت نتمناها لك انت. لا. تكون دراهم، تكون عطشان، يكون كاين الحمام بزاف، la suite راك عارفها. Bon، كاع على بالنا باللي كي تكون عاي تبغي ترقد، mais رقاد في الحمان شوية صعيب. عنده بنة، عنده. شوية غير شوية صعيب، و c'est pour ça تولي تحوس على كاش بلايص ولا كاش des positions ترقد فيهم اللي زعما شوية يجيك برد الحال. تولي تيدير كاع les positions، المهم ترقد، هذا ما كان، المهم تريح. و le problème c'est que ما تنجمش. Bon، وصلنا la fin تاع la vidéo، j'espère ديروا j'aime وتابونو في la chaîne هنايا ولهيه لهيه اللي هي تاعنا، parce que حنا ما راناش في la chaîne تاعنا دروك. Bon، فهمتوا. J'espère ديروا j'aime وتكومونتو، parce que هذه مسابقة وماذا بينا نربحوا. و très important بارطاجوها. ماذا بكم فوتو علينا غادا وميلود، ايا من بعد يعني عين والله نتلاقوا مليح. باي سقسيك، انت هو اللي ضربت مني عضه من كنت دجاجه؟ واه راني جاي، راني جاي، ما عطونيش. هاي تبقوا على خير.